안녕하세요 أصدقائي العشاق الحقيقيين لسينما العالم أينما كنتم. في هذا الفيديو الذي سأراجع فيه ما أعتقد أنه أفضل فيلم كوري هذه السنة، اللي فاز بجائزة أفضل مخرج في مهرجان كان والاختيار الرسمي لكوريا الجنوبية في مسابقة الأوسكارز لهذا العام، من مخرج أولد بوي وذا هاند ميدن. يأتينا فيلم غموض وجريمة من أعلى طراز. سيداتي سادتي، اليوم في المر سيراجع Decision to Leave. جريمة وغموض تتخللها رومانسية، قصة محقق مريض أرق ما يقدر ينام، مهووس بحل الجرائم، ويشتغل على قضية سقوط شخص من فوق جبل وموته، وما نعرف هو انتحر في أحد دفه. لكن تبدأ التحقيقات وتبدأ شكوك عند المحقق في أرملة الميت اللي ينتهي بالحال إنه يعجب فيها. بمدة عرض 2.25 ساعة، إخراج القدير بارك تشان ووك، وبطولة بارك هي إل وتانغ واي، اللي يا رب إني قاعد أقول أسماءهم صح، بأداءات ممتازة في سينما مكتوبة ومخرجة بإتقان. أتمنى أنك تروح تشوفها قبل ما تكمل معايا هذا الفيديو الذي سأراجع وأحرق فيه هذا الفيلم. فلتس جو. 정상에서 떨어지셨다고 봐야지. 저기, 저기, 여기. 기라수 씨 아내 송설아입니다. 많이 놀라셨겠습니다. أنا أيقنت يا أصدقاء إنه الكوريين من أرهب الناس اللي يلعبوا في الجانرز ويعطوك كذا أكثر من جو في نفس الفيلم. ديسيجن تليف صح إنه جريمة وغموض ونيو نوار، إلى إنه حتى رومانسيته صادقة وحتى لحظاته الكوميدية مضحكة. في مقولة للمخرج ريتشارد لينكلتر يقول فيها: من الصعب إنك تشوف فيلم مرة واحدة وتكتب عنه بذكاء ووعي. هذه مراجعة وليست نقد، وأنا أتفق معاه تماما، خصوصا لما يكون فيلم مليان زي Decision to Leave. أعترف أني أنا ما وصلتني كل معانيه ورمزياته، الفيلم مليان وفيه طبقات كثير، لكن انطباعي الأول بعد المشاهدة هو الذهول والتفكر. التفكر في مبدأ الرحيل، سواء من علاقة أو جريمة تشتغل عليها أو عمل، أو حتى من الحياة كلها بالانتحار. التفكر في التنشن والتجاذب الغريب اللي قام ما بين المحقق والأرملة. التفكر في أسباب سقوط علاقته الأولى مع زوجته، العلاقة الجافة الروبوتية اللي تعاملوا فيها زوجته كأنها أمه. التفكر في هوسه وبحثه الدائم عن القضايا الغير مغلقة، في حياته البائسة في مدينته المغيمة، في رغبته الدائمة للوصول للحقيقة العارية وإزالة الضبابية واستخدامه لقطرات العين تعبيرا عن الرؤية بوضوح. التفكر في التباين ما بين البحر والجبل، في قصة هذه الصينية الكورية ومعاناتها في ماضيها اللي حولها لهذه الشخصية الشريرة، وقرارها في النهاية بالانتحار بدون ترك أي أثر. يمكن في نهاية Decision to Leave ما في ذاك التويست المجنون أو النهاية المفاجئة، لكنه فيلم من بدايته وهو يعبي عينك صور جميلة ومخك أفكار وأسئلة مهمة. إخراجيا في اهتمام متقن بالتفاصيل في كل مكان في هذا الفيلم. ما أستغرب أنه بارك تشان ووك يترشح لجائزة أفضل مخرج في الأوسكارز. الجمالية موجودة، الأمطار والغيوم والجبال وكيف كان يصورها، وأعتقد أنه كان في جهد في إفكس مخفي كثير إحنا ما شفناه في هذا الفيلم. بس بعيدا عن الجمالية والتناظر، توزيعه للممثلين في الفريم، حركة كاميرته السلسة، كلها كانت تخدم معاني القصة بشكل أو بآخر. في كثير أوقات في هذا الفيلم نسيت نفسي وصرت عايش معاهم، وهنا تعرف إنك فعلا قاعد تشوف سينما حلوة. أنا أول ما أبدأ أفكر في تقنيات الإنتاج وكيف سووا هذا وكيف، أعرف إنه المخرج خسرني وخرجت من جو الفيلم. ورغم إنه Decision to Leave طويل نسبيا وحسيت بطوله في آخر ربع ساعة، إلى إنه قرارات المخرج كانت تنقذني من الضياع وترجع ترميني في عالم القصة
القصة. مثلا قراره لتصوير مراقبة المحقق للأرملة بشكل فعلي، يعني احنا كنا نشوف فعلا جسديا المحقق جنبها وحواليها بينما هي لوحدها. كان قرار رائع. اختياراته في الانتقالات من مشهد لآخر، الترانزيشنز في هذا الفيلم تدرس، أغلبها كان جديد وكرياتيف ورهيب. الموسيقى من التريلر تعرف انك داخل على فيلم، السكور حقه محكم، وتصميم الصوت أيضا، المؤثرات الصوتية وأصوات العالم كيف كانت تتداخل مع الفيلم رهيبة. أفتكر الرياح، الطيور، في حرفيا مؤشر سيارة في واحد من المشاهد تشك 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 دخل كذا مع صوت الموسيقى، فتحس إنه التجربة كاملة يعني مسستمة متخيطة مع بعض، كل شيء قاعد يساعد شيء عشان يوصلوا لك معنى واحد وتجربة سينمائية بديعة. 젊고 예쁘고 외국인이어서 피의자가 돼야 되냐? 알리바이 입증된 거야. 예쁜 거 인정하시는 거네요. 그 친절한 형사의 심장을 가져다 주세요. 난 좀 갖고 싶네. تمثيلا ما أخفيكم أني أحيانا أجد صعوبة في الاتصال مع تعابير ومشاعر الكوريين، خصوصا لما تتجسد بواقعية. ورغم أنه هذا صار مع بعض الشخصيات، إلى أنه وانغ تاي اللي أعطتنا شخصية الأرملة الرئيسية أبهرتني. توازن مهيب بين الضعف والقوة، الخير والشر، بينما هوليوود غرقانة في ترجيل الإناث وإخراجهم بصورة كذا أنهم هم قويين جسديا وباد آسز ووندر وومن وومن كينج هنا كان مثال رائع لكيف امرأة شيطانية عندها قدرة رهيبة على التلاعب، قوتها الحقيقية في تعابيرها، في عواطفها، كيف تلاعبت فيه، كيف خلته يصدق، كيف قامت بجريمتين قتل قتالة قتلة، إلى إنها قدرت تخرجني حزين نهاية الفيلم، متعاطف جدا مع موتها ومع نهاية علاقتها الرومانسية الغريبة مع المحقق بطل الفيلم. 우리 일을 그렇게 말하지 말아요. 우리 일 무슨 일이? 내가 그렇게 만만합니까? ختاما، تقييم فيلم لبارك تشان ووكس ديسيجن تو ليف هو 9/10. يمكن ما هو شبه أفلام بارك تشان ووك الثانية، يمكن عشاق أولد بوي ما يناسبهم، لكني أعتقد برأيي المتواضع أنه فيلم ناضج جدا سينمائيا ومسلي في نفس الوقت. حتشوفه أول مرة حتستمتع وحتخرج بالحبكة والطبقة الأولى. أوف، الجوال عرفوا من خلال الخطوات اللي مشيتها العجوزة إنه هذيك هي القاتلة. أوف، يدها خشنة من بداية الفيلم عشانها كانت تطلع الجبل ودفت زوج. حتبدأ كده تكون مهتم بالحبكة وفين راحت الأشياء. بس تنتهي من المشاهدة الأولى تدخل على المشاهدة الثانية، المشاهدة الثالثة، اهتمامك ووعيك ما يصير متمسك بالطبقة الأولى والحبكة، خلاص كل ذا الكلام أنت عارفه، وتبدأ تصير مستمتع بالتفاصيل، بمعاني الأشياء، بالرمزيات. في أشياء معينة كثير بتتكرر، كل شيء بيرمز لمعنى جديد وفكرة جديدة بيقدمها المخرج. وهذه يا صديقي النوعية هذه من الأفلام سينما. 내가 그렇게 나쁩니까? هذه كانت مراجعتي المختصرة بعد المشاهدة الأولى لفيلم مليان زي ديسيجن تو ليف. فقل لي أنت إيش رأيك فيه لو شفته تحت في التعليقات، وإيش في أفلام ثانية تبغانا نراجعها هذه السنة. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، ولايك لو عجبك الفيديو، ودائما كون في المر. تساعد في البيس فاهم كيف؟ اللي هو حرفيا